السلام عليكم البنات. اليوم بعدنا شوية عن روتين الطبخ، نروح للتجميل. جبت لكم واحد القناع للتبييض وترطيب وشد البشرة، خاصة للبشرة الدهنية، ننصحكم تجربوها. نجيبو ملعقة تاع شب تكون مطحونة ونضيفو لها قطرات من الحليب فقط، ونخلطوها مليح حتى نتحصلوا على هذا الشكل. طبقوها على البشرة مدة 15 دقيقة وغسلوها وشوفوا النتيجة. كما راكم تشوفوا انا درتها في اليد كمثال، وانتم ديروها في وجهكم رايحين تلقاو نتيجة هايلة صدقوني. ونلتقي ان شاء الله في فيديو اخر.